السلام عليكم أصدقائي الكرام، اليوم معانا شرح لعبة Big Win. يعني حكوا عليها كتير، يعني انه ما تبعت شو اسمه مصاري من الحكي هاد وعن طريقة الأيام وما بعرف ايش، انه ما بتصير معكم. طيب راح اشرحها لكم انا بالطريقة الصحيحة والمضمونة. فوت على اللعبة، تمام؟ هاي فتنا على اللعبة. شوفوا انا جد مجمع PayPal 60، جوجل 126، عندي coin تقريبا 3000 و32081، يعني بحسن اسحب بيهم. سحبت $1 PayPal، شوف شلون. تمام، سحبتها وبدها 3 ايام لازم ليرسلوا لي الجيميل. طيب نجي هون عن طريقة الأيام اللي بيقول إنه ما بتشتغل معي تبعية الأيام. تمام، تبعية الأيام يا صديقي هي عبارة عن مشاهدة إعلانات، شلون تثبت إنه وجودك، يعني إنك اليوم تفاعل. مثلا اليوم قايل لك 30 إعلان لازم تشاهد لتثبت إنك عم تلعب باللعبة. لهيك أنت بتجي بتلعب. نجي فوت، لا دقيقة بس شوي. مثل الإعلان هذا لما تلعب وهيك يطلع لك إعلان مثل هذا، okay، هاي بتنحسب لك يعني واحد. بدك تشاهد 30 واحد أنت، تمام؟ أنت وتلعب بيطلع معك. وفي شغلة تانية عشان تطلع معك خانة السحب، okay، خانة السحب بدك تسجل الكود هذا محطوط فوق، كود BFUSG2G. okay شباب، انا راح انسخه واحط لكم اياه باول تعليق. okay، وفي من طريقة كمان انه شوف هون 100 إحالة، okay، 100 إحالة يعطيك $5 PayPal، 500 إحالة $10، 1000 إحالة $20، 2000 إحالة $50، 5000 إحالة $100، 10000 إحالة $100، 20000 إحالة $100 كمان، 30000 إحالة $100، 5000 إحالة $200. فهمتوا علي شلون شباب؟ مشان الطريقة وهي كيف اني جمعت هدول $126. تيجي مثلا هون هيك نلعب، okay، نيجي نبلش. انتوا راح تبلشوا من الصفر طبعا. تيجي هيك تلعب هاللعبة هاي، طلع هاي اجاني هيك صار عندي واحد اعلان، okay، اعطوني 58 سنت. اجي شاهد الاعلان هيك، ما راح اطلع من الاعلان خالص عشان تعطيكم شلون يعني. طيب 9 ثواني، خلي الاعلان لبين ما يخلص. طيب خلص الاعلان، نضغط هون صار يجيب لي 58 سنت. okay، هون انحسب عندي واحد، انا طلع واحد، حسب عندي 38 صار 31. okay شباب، طيب شباب هاد شرحنا اليوم. في كمان هون 10000، 5000، 50000 تاخذ $5 PayPal. شوفوا هدول هن كلهم يعني. وفي بطاقة Google Pay 150000 $15، في 250000 $25، وفي هاي كمان، وفي أمازون كمان معهم، يعني كله في هون. يلا okay شباب، اليوم هاد شرحنا اللعبة، ان شاء الله عجبكم الشرح، وما تبخلوا علينا بال like والاشتراك، وشاركوا مقطع الفيديو ويا أصدقائكم كمان مشان تستفيدوا. يلا السلام عليكم.